توصل عدد الجنسيات اللي موجودة جوه بروكسل فوق ال100 جنسية. اهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامجكم مع سلمو. وفي حلقة النهاردة هنقول لكم الحياة في بلجيكا عاملة ازاي. هتقول لي يعني ايه عاملة ازاي؟ يعني هقول لك ان بلجيكا منقسمة لقسمين، الجانب الفلماني والجانب الوالوني. انهي قسم احسن فيهم؟ ايه اهم 3 مميزات في بلجيكا واهم 3 عيوب؟ فبدون ما نكتر كلام كتير، يلا بينا نخش على الفيديو. متنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب ويلا بينا. بلجيكا بتنقسم لقسمين، الجانب الفلاندرز اللي هو الفلماني والجانب الوالوني. طبعا ايه الفرق بقى ما بين الفلاندرز والوالوني؟ اولا هنقسم الاختلافات ل3 اجزاء، اللغة والثقافة والاقتصاد. اولا اللغة في فلاندرز هولندي وجزء ألماني، واللغة في الوالونيا السائدة طبعا هي الفرنسي. وبالمناسبة تقدر تتكلم كله في جميع المقاطعات، ولكن بنتكلم عن اللغة السائدة في المقاطعة. ثانيا الثقافة في بروكسل والوالونيا تميل للثقافة الفرنسية أكتر، هم أشبه بالفرنسيين بنفس السيستم بنفس اللايف ستايل. الفلاندرز أكتر تحسهم هولنديين ألمانيين شوية، مدين على هذا الثقافة من ناحية الأكل، من ناحية العادات، من ناحية سيستم الحياة، اللايف ستايل كده. واخر حاجة اهم حاجة طبعا اللي الناس كلها محتاجاها، اللي هي الاقتصاد، الفلوس. في فرص عمل في الفلاندرز اكتر بكتير من الوالونيا، والفلاندرز متساهلين اكتر مع فكرة ان انت ممكن تكون بتتكلم انجليش وكده، ولكن في الوالونيا هتحتاج فرنساوي. عمال تقول لي يا سلمان بلجيكا تنقسم لقسمين وبتاع، طب انا ايه اللي يوديني بلجيكا اصلا؟ ايه مميزات بلجيكا؟ اقول لك انا المميزة رقم 1، موقع جغرافي متميز. بلجيكا موجودة في نص اوروبا وبتربط اوروبا ببعضها. يعني في بلجيكا مش هتحس ان انت بعيد عن اي حاجة، مش هتحس ان انت معزول وكأنك في الاسكندنافيان، مش هتحس ان انت تحت قوي وكأنك ايطاليا اسبانيا او كده. انت في النص، كل حتة حواليك، بالقطر، بالطيارة، بالباص. تاني حاجة وهي اهم حاجة، الكواليتي اوف لايف، اللي هي بيسموها جودة الحياة في بلجيكا. جودة الحياة في بلجيكا اللي هي بتنقسم لجودة التعليم وجودة الصحة وجودة الحياة بشكل عام. جودة الحياة هنا تعتبر من أعلى جودات الحياة الموجودة في أوروبا. يعني بلجيكا فيها جودة عالية في الحياة من كل حاجة بقى، زي ما قلت لك بتنقسم في كل حاجة، بس في جودة توب كواليتي هنا. هتقول لي يا عم سلمو انت عمال تقول لنا ايجابيات بلجيكا، تعالوا بلجيكا. طب هل بلجيكا ليها سلبيات؟ هقول لك اكيد ليها سلبيات، بس قبل ما اقول لك السلبيات اعمل سبسكرايب. السلبية الاولى في الحياة في بلجيكا هي الجو هنا مش مميز خالص. يعني احنا في نص 6 الجو مطرة، الجو برد. الشمس دي يا دوبك بنشوفها يوم في الاسبوع زي ما انتم شايفين. النهارده حظكم حلو، الدنيا مشمسه والجو جميل. بس الطبيعي ان بلجيكا مطر، برد، عواصف كده. يعني اللي هو الجو هنا ما تعتمدش عليه بربع جنيه، مفيش. تاني سلبية بقى ان زي ما قلت لك ان الكواليتي اوف لايف او جودة الحياة حلوة في بلجيكا، في نفس الوقت كواليتي الحياة المرتفعة دي بتيجي بتمن، والتمن هو ان تكاليف المعيشة هنا تعتبر غالية نسبيا مقارنة بباقي الدول الأوروبية. غالية نسبيا دي يعني ايه؟ يعني الايجار هنا تحسه غالي شوية، وخصوصا في المدن اللي هي الكبيرة زي بروكسل، انتورب، المدن اللي هي زي كده. ولكن تظل تكلفتها العالية مناسبة لجودة الحياة اللي بتقدمها المدينة أو البلد. ثالث عيب بقى، وهو اللي أنا بشوفه يعني حاجة مستفزة شوية بصراحة بالنسبة لي، هو التعقيد البيروقراطي. هنا البيروقراطية يا جماعة فوق المعتاد، فوق المتوقع. هنا بياخدوا راحتهم جدا جدا جدا، كل حاجة بتمشي زي السلحفة. يعني هنا ما هم مرهمش حاجة، هنا هم الدنيا جميلة، الحياة حلوة. فالبيروقراطية هنا والأوراق وتخليص الحاجات بتاخد وقت. يعني لازم تبقى عامل حسابك إن مفيش حاجة بتخلص في يوم وليلة، لازم هنا تقعد كده. وطبعا حاجة وجهة نظر شخصية، البلجيك هنا إنسانيين شوية، يعني على عكس باقي الشعوب الأوروبية. البلجيك هنا بيفهموا في الإنسانية، بيفهموا في الذوق، بيفهموا في
مش هقول الاصول، بس هقول اللي المفروض يتعمل. فيعني برضو دي حاجة بتخلي الواحد في نفس الوقت ايه يعني مرتاح نسبيا للدولة اللي عايز ينتقل للمعيشة فيها. علم فلسطين اهو يا جماعة. دي كانت حلقة صغيرة في برنامجكم مع سلمو عن الحياة في بلجيكا، ويا رب الناس اللي بتفكر تيجي بلجيكا او بيعملوا سيرش عن بلجيكا يكونوا استفادوا من الفيديو ده. فيديو سريع كده بيديك ايه الملخص في 5 دقايق او 6 دقايق زي ما بيقولوا. اتبسطت ان انا معاكم في الفيديو ده. اكتبوا لنا في الكومنتس عايزين تشوفوا فيديوهات عامله ازاي، حابين تشوفوا ديلي فلوجز اكتر، حابين تشوفوا الحياه اكتر، حابين تشوفوا سفر اكتر. اكتب لي في الكومنتس تحب تشوف ايه، ولو عندك اسئله. دي كانت حلقتنا النهارده في برنامجكم مع سلمو. اشوفكم في الحلقات الجايه، واحلى مسا عليكم يا جدعان. سلام.